الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير والصحة جيده. اليوم الاخوان جيت لكم واحد الفيديو ان شاء الله جديد. هذا الفيديو هذا مخصص الناس معنيين بالناس اللي عندهم السيارات النفعيه الاخوان، داك البيكوبات وداك الهوندات، يعني اي سيارة نفعيه ديال ال charge. جيت ن partager معكم واحد المشكل، خصوصا داك DFSK هاربين كما كيقولوا لها، داك الهوندات الاخوان. هاد المشكل الاخوان اللي لقيناه اللي طرا لينا في هاد السيارة هادي اولا هاد الشاحنة هادي mini truck. كما قلت لكم الاخوان، واحد المشكل جيت ن partager معكم باش يفهموه الناس الاخوان بزاف، اللي كيشارجيو ال tonnage، اللي كيعطيو الطوموبيل اكثر من ال tonnage ديالها. مثلا السيارات يعني او الشاحنات اللي عندهم 2 طون، اللي عندهم طون ما يفوتوش، وكيبقاو يشارجيو عليها اكثر من القياس ديالها، يعني كيعطيوها اكثر من القياس ديالها. مثلا هي عاطينا يعني في الوراق ديالها، في سميتو، في الوراق ديالها كيعطيوها طون، وما كيشارجيو عليها 2 طون ولا طون ونص، يعني طون ما كيكونش كامل، كيعطيوها 2 طون اولا طون ونص، كيعطيوها يعني اكثر من القياس ديالها. في هذا الفيديو هذا جيت نشرح لكم شنو كيوقع ملي كتشارجي اكثر من القياس ديال الطوموبيل. الاخوان خليكم معايا وغنوريكم حتى واحد المشكل اللي طرا في هذه السيارة هذه بعد ما يعني شارجات اكثر من القياس، شنو الحوايج اللي كيتقاسوا، يعني كيمشيو مع المده. خليكم معايا. اول مشكل الاخوان وبالفيديو، يعني هاد الشاحنة هذه شارجات اكثر من القياس، شارجات 2 طون و20، وهي عاطينا 900 كيلو. يعني الا جرات خصها تشارجي طون، وشارجينا يعني تشارجات اكثر من 2 طون. خليكم معايا نوريكم الاخوان المشكل. الاخوان كيمشيو لهاد لورمات هادو، هاد لورمات هادو همايا ديال الروايد ديال اللور، كيبداو يموتوا مع المده. ملي كتشارجي اكثر من القياس كيمشيو لها لورمات ديال الروايد ديال اللور، كيبداو ياكلوا العصا، يعني كيكون ال charge ثقيل، يعني ما كتحملش داك الوزن، والموتور المحرك كيبداو ياكلوها البيستونات. شرحوا بعدا ال plan ديال لورمات ديال اللور كيبداو ياكلوا العصا. هاد اللامات هادو اللي ما عارفينهمش، ها هما انا نصورهم لكم. اللامات ديال اللور تقدر طردك شي lame، الله يحفظ، تقدر طردك شي lame، حيت كيكونوا اللامات ما مفورسيينش يعني مزيان، كيكونوا خارجين معاهم la maison، كيكونوا يعني عاطينهم على حساب ال charge 900 كيلو. ملي كنمشيو شارجيو اكثر من القياس كيبداو ياكلوا العصا، كي تكالوا هاد الجلود هادو، واللامات كيبداو يطردقوا، كيبقاو يتشقوا بشوية بشويه، كيطردقوا مع المده. وهذا المشكل هذا ديال الجلود تيبداو يتكالوا هاد الجلود هادو كما كتشوفوا معايا. هي راه بدات تتكل هاد الجلدة هادي، مع المدة كتولي تسمع التقرقيب. المشكل ديال الموتور الاخوان، شنو كيطرا في الموتور؟ كتولي يعني الموتور كيبداو بيستونات ياكلوا العصا، حيت كيوليو البيستونات يتجرحوا، واخا كيكون الزيت ال niveau ديال الزيت مزيان، كيبداو بيستونات يتجرحوا. علاش؟ حيت كيكون يعني الموتور عليه واحد la force، يعني اكثر من القياس ديالو ولا اكثر من الجهد ديالو، كيوليو يتجرحوا البيستونات مع السوميجات الاخوان كما قلت لكم، وكيولي الموتور كيولي يلوح لينا الزيت من ال renifleur. هو هذا ال renifleur كيولي يلوح لينا الزيت الاخوان، والموتور يعني تقدر ما يتحملش داك الوزن وطرا فيه شي مشكل الاخوان، او كيولي يلوح الزيت. دابا نوريكم المشكل اللي طرا في هاد الشاحنة هادي، يعني شارجات اكثر من القياس الاخوان بزاف. كيطرا في frein à main كما كتشوفوا معايا، طرا في هاد ال frein à main هو اللي كيحبس السيارة، في ال câble frein à main اللي كاين لتحت الاخوان. عندها كابليات، كل كابلي غادي الرويضه اللور. انا غنوريكم لتحت المشكل اللي عندها frein à main اللور في الكابلي. كيف ما كتشوفوا معايا الاخوان، هو هذا الكابلي ديال frein à main، ها هو، ها هو فين غادي، هو هذا غادي القمره ديال القياده، غادي la cabine. هو اللي ملي كتهز frein à main. كيحبسوا الروايد، كيفرانيو هاد الروايد اللورانيين. هو هذا الكابلي ديال frein à main. câble frein à main عنده واحد السيبوره هنايا الاخوان، كيف ما كتشوفوا معايا. هاد السيبوره هادي اللي كتشد ال frein à main باش ما يلعب لها لا ما يمشي، ما يبقاش يمشي ويجي مع ال charge، وباش ما يبقاش يقيس لنا في الرويضه. ال fixation ديالها هو هذا، هاد السيبوره هادي شاده مع الصباط ديال la matte، ها هي، وعندها boulon ديال 10 هنايا، وشاده لينا هاد البياسه هادي اللي فيها جلده هنايا ودايز منها frein à main باش ما يبقاش يلعب وباش ما يتوشيش لينا الدور ديالها، باش ما يبقاش يلعب وباش ما يبقاش يتوشي لينا ويقيس لنا مع الرويضه. وتيبقى هاد ال fixation هذا مفيكسي frein à main الاخوان، مفيكسي كابلي ديال frein à main، حيت كابلي ديال frein à main ما خصوش يبقى يلعب الاخوان. الا لعب صافي تيبقى يتكل، وكي مع المدة تيبقى يعني ما تيبقاش يعني يقوم بالدور ديالو، ما بقاش يشد frein، باش ما تيبقاش يشد ال frein à main مزيان. هذا fixation ما خصوش يبقى يلعب ويجي. بالنسبة لهاد الجهة هادي مزيانه، ديال ال fixation ديالها مزيان. انا نوريكم الجهة الاخرى هي اللي فيها ال défaut. ها هي الاخوان، انا غادي نوريكم دابا يا بالفيديو داكشي. ها هي اللي وريتكم قبيلة، البياسه ديال ال frein à main هي هادي. غادي نوريكم البياسه اللي طايحة اللي فيها المشكل. ها هي البياسه اللي فيها المشكل، ها هي البياسه الخوت اللي يعني ملي.